السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ، أتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير في التتمة ديال المراجعة ديال الكيمياء استعدادا للسنة الثانية بكالوريا. إذا في الفيديو الأول كنا شفنا لا كونتيتي دو لا ماتيير، كمية المادة. شفت معكم جميع الحالات الممكنة: الصلبة سوليد، ليكيد سائلة، الغازية غازوز باستعمال معادلة الغازات كاملة ليكواسيون دي غاز بارفي، وحتى الفوليوم مولير. وشفت معاكم كيفاش انكم تدخلوا الكثافة والكتلة الحجمية لا دونسيتي اي لا ماس فوليميك بور كالكولي لا كونتيتي دو لا ماتيير، باش تحسبوا هذيك كمية المادة. اللي مازال ما شافش الفيديو ديال كمية المادة فما عليه الا انه يمشي للرابط اسفله، وراه غادي يلقى الفيديو باش تضبط المسائل ديال كمية المادة. عاد دوز معايا الفيديو اللي غنشرح لكم اليوم، الفيديو الثاني ديال الجدول الوصفي ديال الطابلو دافونسمون، اللي بلا شك انكم خدمتوا به في ترونكوما وجدع مشترك، وخدمتوا به في الاولى بكالوريا، وغادي نخدموا به ايضا في الثانيه بكالوريا، لان معظم لما قلت جميع التمارين ديال الكيمياء ديال الثانيه بكالوريا فانها كتحتاج جدول وصفي، خاصة يعني كتحتاج طابلو دافونسمون. لهذا خاصك تكون ضابطو، وان شاء الله في الاخر ديال هذا الفيديو هذا كنضمن لك انك غادي تكون ضابط الطابلو دافونسمون وكيفاش تخدم به، وانك ما تغلطش فيه. غنوريك لي زاستيوس ديالو ان شاء الله. اذا معكم الاستاذ علاء الدين من لا بلاتفورم اجي تفهم اكاديمي. اللي مازال ما تقيدش في لا بلاتفورم ما عليه الا انه يدخل الرابط اللي مشير اليه هنا في الشاشه، او لا يتصل بالرقم الى لقيتي صعوبات على انك يعني تسجل في لا بلاتفورم. ما عليك الا انك تسجل فيها او لا يعني تتكلم مع هذا الرقم هذا الموجه اسفل الشاشه. اذا باش ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذه ديال الجدول الوصفي، انا ما غاديش ندخل نشرح لكم الطابلو دافونسمون مباشره ونقول لك الا لقيتي هكا دير هكا، لا، انا غادي نشرح لك الدرس ديال سويفي دون ترانسفورماسيون شيميك اللي شفتو في البروميير اني باك. غادي نشرحو بواحد الشكل مركز لان الطابلو دافونسمون داخل في هذا الدرس هذا. اذا انا قبل ما غادي نشرح الطابلو دافونسمون خاصنا نشوفوا الفرق بين لا ترانسفورماسيون شيميك اي لا رياكسيون شيميك، الفرق بين التفاعل الكيميائي والتحول الكيميائي. غتقول لي استاذ راهم بحال بحال التفاعل بحال التحول. شنو هو الفرق؟ اغلبيه التلاميذ كيخلطوا بين التفاعل الكيميائي والتحول الكيميائي، المعظم القليله القليله اللي عارفه الفرق. اذا انا غنشرح لكم الفرق بين هاد جوج ديال المصطلحات. دونك لا ترانسفورماسيون شيميك اي لا رياكسيون شيميك. قبل ما غنشرح خاصني نشرح لكم المعنى ديال سيستم شيميك، مجموعه كيميائيه. شنو الفرق؟ شنو المعنى ديال مجموعه كيميائيه؟ اذا غير من الكلمه الا دققتي فيها واحد شويه فكتعني مجموعه. اذا عندك واحد المجموعه هنايا ديال اش مجموعه كيميائيه. مناش كتكون هاد المجموعه الكيميائيه، هاد لو سيستيم شيميك كيتكون من دي زيسبيس شيميك. شنو هما لي زيسبيس شيميك؟ لي زيسبيس شيميك هما انواع كيميائيه. انواع كيميائيه انواع كيميائيه. وهاد الانواع الكيميائيه ماشي غير محطوطه كتشوف يعني كيشوفوا بعضياتهم، لا، هاد الانواع الكيميائيه قادره على انها تتفاعل فيما بينها، قادره على التفاعل فيما بينها، capable à réagir entre elles. هاد الانواع هاد لي زيسبيس شيميك قادره على انها تتفاعل فيما بينها. نعطيكم مثال بسيط. مثلا لا خديتي الالومنيوم الومنيوم في الحاله الصلبه سوليد ودرتيه مع H3 او H بلس، ايون الهيدروجين اللي كيكون في المحلول ديال حمض الكلوريدريك H بلس زائد Cl-. اذا فهاد جوج الانواع الكيميائيه فهي قادره، هادو اللي كنتكلم عليهم، هاد الجوج هادو Al و H بلس، فهي قادره على انها تفاعل فيما بينها باش تعطيك الايون ديال الالومنيوم Al 3 بلس اكو زائد الغاز ديال ثنائي الهيدروجين ديال دي هيدروجين. ما تكلمش على سي ال موان، سي ان ايون كيتسمى ايون سبيكتاتور. سبيكتاتور يعني انه متفرج. متفرج يعني انه ما تيدخلش كاع في هاد لا رياكسيون شيميك ولا في هاد لا ترانسفورماسيون شيميك. مزيان. دابا هنا هذا هو لو سيستيم شيميك. علاش شرحت لكم هذا لو سيستيم شيميك؟ لانه هو اللي كيمهد ليا لشي حاجه سميتها لا ترانسفورماسيون شيميك. دونك لا ترانسفورماسيون شيميك سي كوا؟ هو التحول الكيميائي. التحول ماشي التفاعل. اذا كتكلم على التحول الكيميائي.
اذا التحول الكيميائي كيف ما لاحظتوا قبيله يعني داك التفاعل او داك التحول اللي شرحت لكم، كاين في ليطا انيسيال الحاله البدئيه، كي من الحاله البدئيه للحاله النهائيه ايطا فينال كننتقلوا. سي اون ترانسفورماسيون. دونك هذاك انتقال من الحاله البدئيه للحاله النهائيه. الحاله البدئيه شنو تيكونوا فيها؟ تيكونوا فيها دي رياكتيف متفاعلات، رياكتيف متفاعلات au cours de cette transformation. من خلال هذا التحول هذا كيظهروا لنا يعني انواع كيميائيه اخرى اللي كتسمى برودوي، نواتج. Donc c'est quoi la transformation chimique? C'est un passage، انتقال من الحالة البدئية، من de l'état initial vers l'état final. من l'état initial l'état final. في l'état initial كيكونوا عندنا دي رياكتيف اللي كيختفيو وكيظهروا لينا انواع كيميائيه جديده اللي كتسمى لي برودوي. دونك عندك التحول الكيميائي هو ماذا؟ هو اختفاء متفاعلات وظهور ماذا؟ ظهور نواتج في الحاله النهائيه. هادشي كنشوفو غير بعينينا. شوفوا معايا هنايا هذا المثال هذا ليكزامبل هذا اللي عندنا في ليطا انيسيال في الحاله البدئيه. شنو عندنا ليون دو سي اي دو بلس، ايون سي اي دو بلس المميز باللون الازرق، هو هذا اللي بالازرق، هو هذا المحلول اللي بالازرق. هذا السيستم شيميك شنو فيه اللي قلنا ليون دو سي اي دو بلس، وفيه الحديد اف او، الحديد سوليد. لا ترانسفورماسيون شيميك يعني كيختفيو هاد لي رياكتيف هادو، غادي يختفيو هاد لي رياكتيف، هاد المتفاعلات. واش غادي يعطيونا دي برودوي. اش كتلاحظوا في لي برودوي؟ شوفوا معايا لي برودوي شنو فيهم. النواتج فيهم اف او دو بلس اللي لونه شفاف، والسي او النحاس سوليد، تكون لنا النحاس اللي ما كانش عندنا في ليطا انيسيال. دونك من دي رياكتيف تحولنا من دي رياكتيف من متفاعلات للنواتج. هذه هي لا ترانسفورماسيون شيميك، داكشي اللي كنشوفوه بعينينا. لحد الان ما كتبتش شي حاجه، ما كتبتش هنايا معادله ولا شي حاجه، ما كتبت والو. اذا هنايا كيفاش كنتقل من داكشي اللي كنشوفو بعينيا للمعادله. دونك هذا هو الفرق بين لا ترانسفورماسيون اي لا رياكسيون. دونك ماتنون لا رياكسيون، التفاعل اش كنديرو؟ التفاعل الكيميائي كنشدو داكشي اللي شفناه بعينينا اللي هو لا ترانسفورماسيون شيميك، وكنردوه على شكل ماذا؟ كنردوه على شكل ايكواسيون، دو لا رياكسيون، معادله التفاعل. اذا اجيو معايا شوفوا دابا هذيك لا ترانسفورماسيون اللي كانت عندنا قبل بغينا نردوها على شكل رياكسيون. دونك لي رياكتيف شنو هما سي او دو بلس ا كو و اف او سوليد. دونك سي او دو بلس ا كو بلس اف او سوليد. هادو شنو هما؟ لي رياكتيف متفاعلات. ترانسفورماسيون فلاش ياك اشنو عندنا؟ تكون لينا سي او، تكون لينا النحاس صلب سي او سوليد بلس الايون ديال الحديد اك ديال لو فير. دونك هادو سو سون لي برودوي. دونك تفاهمنا دابا هنا فرقنا ما بين لا ترانسفورماسيون شيميك اي لا رياكسيون. لا ترانسفورماسيون كنشوفوها تجربه، كنشوفوها بعينينا الى اخره، ولكن لا رياكسيون كنشدو هذيك لا ترانسفورماسيون اللي شفنا بعينينا وكنردوها على شكل اون ايكواسيون دو لا رياكسيون. بلا شك انكم لاحظتوا ملي بديت كنكتب في لا رياكسيون شيميك بديت كنضيف هاد الرموز هادو اكو سوليد اكو. اشنو المعنى ديالو؟ تبع معايا. انا غنمسح هادشي هذا، ديروا كابتور ديكرون باش تبقى عندكم ولا شي حاجه. اذا هادوك الرموز خاصني نشرحهم لكم كاملين لانهم ضروري، ما انك خاصك ديرهم في المعادله ديال التفاعل ديالك. اس كتعني سوليد، الناس ديال العربيه هو الجسم الصلب. كيكون صلب بحال الحديد، بحال النحاس، بحال الالومنيوم، هادو كيكونوا الصلب في الحاله الصلبه. ال كنقولوها لي ليكيد، الغاز عفوا السائل، الجسم السائل بحال لو، الماء، بحال الايثانول، بحال البنزين الى اخره. اذا السائل. اكو
اكو مميع بالعربيه، مميع. اشنو مميع؟ مميع كنقولوا على لي زيون شي حاجه دايبه في الماء، بحال اف او دو بلس، بحال سي او دو بلس، بحال اش بلس، بحال ا ال 3 بلس. هادو ايونات كلهم اش كنديروا حداهم؟ كنديروا حداهم اكو، يعني الحاله المميعه، يعني ان ايونات مذابه في الماء. بقات لينا الجي، كنقولوها من كنقولوها لي غاز، الغازات. الغازات بحال اش؟ بحال ثنائي الاكسجين، بحال عفوا ثنائي الاكسجين، ثنائي الهيدروجين، ثنائي اكسيد الكربون الى اخره. دونك هادو ضروري ما كتزيدوهم في ليكواسيون دو لا رياكسيون. هاد لي الرموز، هاد لي سيمبول كتزيدوهم في ليكواسيون دو لا رياكسيون ضروري جدا باش نبينوا الحاله الفيزيائيه ديال هذاك ليسبيس شيميك، ديال هذيك النوع الكيميائي. خصنا نبينوا الحاله الفيزيائيه ديالو، خصنا نبينوا ليطا فيزيك ديالو. تفهمنا؟ هذا هو اللي كاين بالنسبه لهاد الفقره الاولى. دابا غادي نتكلموا على، قبل ما ندوزو للطابلو دافونسمون، غادي نتكلموا على لافونسمون. على لافونسمون، سي كوا لافونسمون؟ اون عرب كنقولوا ليه التقدم. التقدم. شوفوا معايا لا ديفينيسيون تحت. il est noté par x، كنرمزوا ليه بالحرف x، qui permet de suivre l'évolution de la quantité de la matière. كنرمزوا ليه بالحرف x بحيث انه يمكن من تتبع تطور كميه الماده. علاش؟ لاننا حنايا dans une transformation chimique on passe de l'état initial، من الحاله البدئيه à l'état final، الحاله النهائيه. ولكن هاد لو باساج، هاد الانتقال هذا راه ما كيتمش في رمشه عين، لا، كاين واحد المده، كاين واحد ليطا بيناتهم اللي كتسمى ليطا انترميديير. ليطا انترميديير اللي كتسمى الحاله البينيه. بينيه جات من كلمه بين، بين يعني وسط، ياك؟ الحاله البينيه. دونك في هذه الحاله البينيه كيكون واحد التطور، كينقصوا الكميه ديال الماده ديال لي رياكتيف، يعني الكونتيتي د ماتيير ديال لي رياكتيف كتنقص، والكميه ديال الماده ديال لي برودوي، الكونتيتي د ماتيير ديال برودوي كتزاد. الكميه ديال الماده ديال لي رياكتيف كتنقص، والكميه ديال الماده ديال لي برودوي كيتزادوا، حتى لي رياكتيف كيغبروا كيختفيو، ولي برودوي كيظهروا بشكل نهائي. دونك هذه هي ليطا انترميديير، جات وسط منهم. في هاد ليطا انترميديير كتنقص، قلنا شي حاجه، شي كونتيتي د ماتيير ديال لي رياكتيف، وكتزاد لا كونتيتي د ماتيير ديال لي برودوي. باش كنعبروا على هاد الانتقال او هاد النقصان وهاد الزياده، كنعبروا عليها بلافونسمون، بالتقدم. التقدم اللي كنسميو قلنا اكس اون مول. اكس اون مول، دونك راه سي اون غروندور، هي واحد المقدار فيزيائي يعبر عنه بالمول. راه اكس هو سي اون كونتيتي دو ماتيير، يعني داكشي اللي كينقص وكيتزاد. باش تفهم اكثر اجي شوف معايا هاد ليكزامبل. كونسيديرون سيت ايكواسيون شيميك، هاد المعادله الكيميائيه. انا حطيت هادشي غير يعني بشكل عام باش ما تلفوش. دونك 3 ا، 3 ا زي واحد، لا يقدر يكون نحاس، حديد، ماء، اكسجين، اللي بغى يكون. دونك 3 ا بلس 4 بي، هادو دي رياكتيف متفاعلات. بعد التفاعل الكيميائي حصلنا على 7 سي بلس 2 دي نواتج. هذا شنو هما دوك الارقام؟ هذوك الارقام 3 4 7 2 اش كيتسماو؟ كيتسماو دي كويفيسيون ستوكيو متريك. العربيه كيتسماو معاملات تناسبيه. معاملات تناسبيه بمعنى انه مثلا كنقول عندي واحد 3 ديال الذرات تاع ا غيتفاعلوا مع 4 الايونات تاع بي. جو دي نابورت كوا. صافي، المعاملات التناسبيه. كيفاش غندخل هذاك اكس دابا، هذاك لافونسمون اللي تكلمت عليه قبل، كيفاش غادي ندخلوه هنايا؟ سهله. باغ اكزومبل ناخذ بوغ ا، on parle de a. Pour a, on écrit que a perd 3x، يعني انه فقد 3x. علاش؟ لان لي رياكتيف كينقصوا، دونك نقول ان ا فقد 3x، يعني بالمول 3x بالمول. بور بي
pour B, on dit que B perd combien? Perd 4x. 4 هذا المعامل هذا كنضربوه في x. دونك B فقد 4x. إذا هادو لي رياكتيف. لي رياكتيف كنقولو فقد perd. بينما pour C et D on dit quoi? Pour C on dit que C gagne 7x. C اكتسب أو نقولو تكون 7x من C. تكونات 7x من C en mol. تكونت 7x من المولات ديال C. Pour D on dit que D gagne combien? 2x. يعني تكون كم؟ 2x من D. إذا هنا كتلاحظوا معايا لي برودوي كيتزادوا كنقولوا تكون غاني تزاد و لي رياكتيف كينقصوا اون دي كو كي بير. وهذاك اكس هو ديك العمله. مثلا كنقول ملي تبايعنا وشارينا انا عطيتك 100 درهم، اذا هذاك الدرهم هو ديك العمله اللي كنتعامل بها معاك. انت كتقول اخذت 100 درهم، خديتي 100 درهم، اذا هذيك الدرهم هو العمله باش كنتعاملوا. اذا هنا في الشيمي كندويو باكس، فقدنا 7x اكتسبنا 8x ولا 4x الى اخره. كيفاش دابا هادشي كامل خاصنا نوحدوه في ان طابلو اللي كيتسمى لو طابلو دافونس. باش نفهمو مزيان هادشي اللي درنا قبل، دونك غادي ناخدو maintenant une réaction chimique entre l'aluminium et l'ion de cuivre Cu2+, اللي كتعطينا ليون ديال الالومنيوم Al3+ plus Cu2+. وهنا كاينين لي كويفيسيون ستوكيومتريك، هما المعاملات التناسبيه. انا هنايا ما غاديش نبدا نفصل لكم كيفاش كتبنا هذه المعادله هذه، حتى الفيديو ديال لوكسيدو ريدكسيون ديال الاكسده اختزال وغنوريكم كيفاش كتوازنوا هذه المعادله. انا اللي الهدف ديالي في هذا الفيديو هذا هو تضبط طابلو دافونس. دونك هنا نجيو للمعقول دابا. دونك الطابلو دافونسمون في السطر الاولاني تنكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون، معادله التفاعل. ايطا دو سيستيم، الحاله. الناس العربيه كيكتبوا هنا المعادله الكيميائيه، وهنا الحاله، وهنا التقدم اكس اون مول. ايطا انيسيال بدئيه، الحاله البينيه اولا الوسطيه، وليطا فينال كنكتبوا لها النهائيه. صافي مزيان. لافونسمون اكس دابا في ليطا انيسيال، وهنا بطبيعه الحال كنكتبوا الكونتيتي دو ماتيير كي ريست بالنسبه لي رياكتيف او كونتيتي دو ماتيير برودوي بالنسبه لي برودوي، يعني النواتج بالنسبه لي برودوي. بيان. دونك لافونسمون ا ليطا انيسيال، لافونسمون كيكون اكس ايكال 0، حيت مازال ما تكونت لنا حتى شي حاجه. لافونسمون باقي ما بديناش كنتحركوا، دونك ما بديناش كنتحركوا، باقيين في ليطا انيسيال بحال البدئيه. يلا حطينا هذوك لي رياكتيف مع بعضياتهم، باقي ما بداوش كيتفاعلوا. اذا هذه في ليطا انيسيال. في ليطا انترميديال اكس كيولي ديفيرون دو 0، يعني كيكون كبر من 1. و اكس في ليطا فينال اكس كيولي يساوينا اكس ماكس، يعني اننا وصلنا ليطا فينال، يعني وصلنا ليطا فينال الحاله النهائيه. تفهمنا؟ بالنسبه لهنايا فيما كيكون عندنا شي بلوس في لا رياكسيون كنزلو بخط بحال هكا، كنزلو بخط باش تفصل، باش كل اسبيس شيميك تعطيها لا كولون ديالها، تعطيها لا السطر ديالها. وبالنسبه لا فليش كنديرو هنايا واحد لا كولون وكنديروها بخطوط بحال هكا، يعني راه خاويه هذه كتفصل ما بين لي رياكتيف وما بين لي برودوي. تفهمنا؟ دونك الا كان عندك مثلا 3 غدير 3 ديال الاعمده. صافي حنا عندنا جوج دونك جوج. مزيان. يلا دابا غنتكلم في ليطا انيسيال. في ليطا انيسيال عندك لي رياكتيف كتكون درتي واحد لا كونتيتي د ماتيير ديالهم في الاول، واحد كميه الماده. مثلا كميه الماده ديال الالومنيوم غنسميها انا ان واحد، كميه الماده واحد. راه ديجا في السؤال الاول غيقول لك كالكولي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال. انا غندير معكم تمرين في الاخر باش تفهموا. بالنسبه للسي او 2+ كاينه ان 2، كميه الماده بدئيه ديال السي او 2+. بينما في لي برودوي في ليطا انيسيال مازال ما تكون لينا حتى شي برودوي. اذا شحال كنديروا؟ 0 0، باقي ما تكونوش لنا النواتج، كنديروا 0. ندوزو هنا دابا اون كور دو رياكسيون. لي رياكتيف فاش كيطرا لهم مع الوقت كينقصوا، دونك ان 1 وغنديروا موان. رياكتيف ثاني هنا ان 2 موان.
هنا فين كيدخلوا لي كويفيسيون ستوكيومتريك. عندك هنا جوج، عندك الكويفيسيون جوج، اش كدير هنا؟ كدير 2 اكس. دونك اون دي كو ا ال بير 2 اكس، يعني انه نقص منه جوج اكس. De même ici pour CE2+, donc on dit que CE2+ perd combien 3x. شتي تنقصت منه 3x، فقط 3x تفاعلت منه 3x. بالنسبه لي برودوي، لو برودوي كيتزادوا دونك غتكون شي بلوس هنا، ولكن 0 بلوس مثلا 3 راه اون دي كو 3 صافي. اذا ما غاديش نديرو هنايا 0 بلوس صافي، غنكتبو مباشره. دونك شحال تكون لينا من ا ال 3 بلوس؟ تكون لينا 2 اكس. ها هو عندك هاد الجوج هنا، عندك يعني كدير 2 اكس. دو ميم بور سي اي 2 بلوس، شحال تكونت لينا من سي اي 2 بلوس؟ 3 اكس صافي. تفهمنا بيان. دونك اون باس ا ليطا فينال. ليطا فينال اكس طونفيغ اكس ماكس، يعني كيتحول لك الاكس ماكس كيولي يساوي اكس ماكس، يعني انا وصلنا لافونسمون ماكسيمال. الماكسيموم ديال اكس وصلنا ليه. دونك غادي نعاودو نفس هادشي، غنديرو دابا ان 1 موان 2 اكس ماكس، ان 2 موان 3 اكس ماكس، 2 اكس ماكس اي 3 اكس ماكس. اذا بحال هكا كنكونوا جاوبنا على الطابلو دافونسمون بشكل صحيح. اذا اللي خاصك ترديه البال هما هاد لي كويفيسيون هادو. سؤال استاذ، دابا مثلا كون كانت عندنا في ليكواسيون ما كايناش هاد الجوج، كانت ا ال راسو ساهله، راه ما كايناش جوج، يعني انه مضروب في واحد. كيف ما كتعرفوا اي عدد ضربتيه في واحد راه هو نفسه، يعني ان هاد الواحد هنا غتمشي لهاد الجوج هادي وغتعوضها باش بحال غتكتب واحد اكس، وواحد اكس راه هي اكس بحال هكا اكس ماكس. يعني انا الواحد ما كيدخلش، ولكن حنا ماشي هذه الحاله ديالنا. الا تصادفتي مع شي حاله قديمه، ما غنرجع هادشي كيف ما كان. ماشي. دونك هذا هو المهم. دونك دابا شنو غادي يقول لك في الاسئله اللي جايين دابا باش ندوزو للتمرين؟ الاسئله اللي كيكونوا جايين اش كيقول لك؟ كيقول لك ديتيرميني لو رياكتيف ليميتون. متفاعل المحد. غيقول لك كالكولي اكس ماكس افونسمون ماكسيمال، يعني التقدم الاقصى. وغيقول لك دير ليا لو بيلون دو لا ماتيير. يعني حصيلة المادة. اشنو هي حصيلة المادة؟ ce sont les quantités de la matière. ماشي اللي كنشرح دابا، راه غنديرو في التمرين ا ليطا فينال. quantité de matière à l'état final، يعني كمية المادة في الحالة النهائية. وعاد كيجيو اسئله اخرين ديال كالكولي مثلا لو فوليوم دو غاز ديغاجي، كالكولي لا ماس ريستونت. هادشي هذا على حساب التمرين، وكتخدم به فقط باش كتخدم به غير بالعلاقات ديال كونتيتي دو ماتيير اللي قريناهم فين، اللي قريناهم في الدرس الاول اللي شفناهم في الفيديو الاول صافي. اذا هادشي هذا هو اللي اون جلوبال كيتعطى فاش في التمارين. داكشي علاش انا حاولت انني نريزوميه لكم في هاد التمرين هذا. هاد لابليكاسيون هادي غديروا بوز لا فيديو، قراو لابليكاسيون مزيان، حاولوا تجاوبوا عليها بوحدكم حتى تدابزوا معاها، وديك الساعه نديروا ليها تصحيح مجموعين صافي. تفاهمنا؟ يلا. دونك جو في ليغ لابليكاسيون وغادي نشرح لكم كيفاش كتعاملوا مع تمرين، لانه اغلبيه التلاميذ دابا اش كيدير كيضرب طليله بحال هكا وكيمشي الاولا. الله يرضي عليكم تقراو التمرين كامل، ومن الاحسن تكون حداك ورقه ديال الوساخ قيد فيها لي دوني ديالك صافي تقيدهم، لانه ضروري من هاد المساله هادي انا كنلاحظها بزاف انه كلشي كيمشي الاولا كيبغي يجاوب كيتبلوكا فهمتي. وكنجيو نقول الفيزيك صعيب، ما صعيبش الفيزيك خاصك غير تقرا لي دوني مزيان ديال ليكزارسيس. دونك يلا ما علينا. لو زنك رياجي، دونك لو زنك رياجي افيك لاسيد كلوريدريك. دونك ها هما الا سولتك غنقول كيل سون لي رياكتيف غتقول يا استاذ لو زنك اي لاسيد كلوريدريك صافي.
هما لي رياكتيف عرفتيهم. pour donner un dégagement gazeux. Dégagement هو انتشار ياك واحد dégagement gazeux de quoi de dihydrogène. de dihydrogène. شنو هو الديهيدروجين؟ هو H2. قيدوه هنايا هو عقل عليه هو الغاز ديال ثنائي الهيدروجين H2. خليه هنا. et des ions de zinc Zn de plus en solution aqueuse. On fait réagir un volume V1. عاوتاني كندوي على لي رياكسيون على لي رياكتيف. دونك V1 de 20 ml d'acide chlorhydrique de concentration C1. عطاونا بالنسبه للاسيد كلوريدريك عطاونا الفوليوم ديالو وعطاونا لا كونسونطراسيون مولير ديالو avec une masse M égale 0,11 g de zinc solide. zinc solide يعني الزنك الصلب عطاوك الكتله ديالو الكتله شحال تفاعلات منه. faire le bilan de la matière. خصنا نديرو لو بيلون دو لا ماتيير هو الختام ديال التمرين ولكن راه ديجا قسمونا على شكل اسئله. donc faire le bilan de la matière et calculer le volume de dihydrogène obtenu. donc هنايا on précise que les ions de chlorure شكون هما les ions de chlorure هما Cl-. هادو ions de chlorure Cl- sont des ions spectateurs يعني انا ايونات متفرجه. ايونات متفرجه يعني انها ما كتدخلش في المعادله ديال التفاعل ما كتدخلوهاش في ليكواسيون دو لا رياكسيون. لي زيون سبيكتاتور ما كيداروش في معادله التفاعل. اي كو لي كونديسيون دو ليكسبيريونس لو فوليوم مولير عطاونا لو فوليوم مولير نشدو عندنا فوليوم مولير نقيدوه شحال 24,3 لتر مول موان زان. اي لا ماس مولير دو زنك ام ايغال 65,4 غرام مول موان زان. دونك انا جبت لي دوني غادي هنا غادي نمشي قبل ما نبدا نجاوب غادي نسولك شكون هما لي رياكتيف. يلا رياكتيف لي رياكتيف هما شكون كلورور دو صوديوم قلنا لاسيد كلوريدريك ياك اسيد كلوريدريك المهم كلوريدريك. هاد لاسيد كلوريدريك هذا شنو هما لي دوني اللي عطاوني ديالو عطاوني في وعطاوني سي. في 20 مليلتر و سي كونسونطراسيون مولار شحال عطاونا في 1 سي 1 نسميوهم حتى حنا في 1 سي 1. دونك عطاونا شحال عطاونا 5 مول لتر موان. هذا الرياكتيف الاول. الرياكتيف الثاني شكون هو لو زنك زد ان سوليد. اش عطاونا لا ماس ديالو الكتله ديالو 0.11 غرام وعطاونا لا ماس مولير ديالو سي كومبيان 65,4 غرام مول موان. هنا دابا جمعت لي دوني جمعت لي رياكتيف وجمعت لي برودوي باش هنا نكون عندي واحد التصور واحد الخطه راني نخدم بها. عطاونا حتى لو فوليوم مولير ديالاش ديال دابا غندوزو لي برودوي يا ربي غندوزو لي برودوي دابا نشوفوا لي برودوي ديالنا اش فيهم. لي برودوي ديالنا شنو فيهم قرا. pour donner un dégagement gazeux de dihydrogène اللي قلت لكم سميتو H2. donc dihydrogène H2 الفوليوم ديالو ما معروفش لان الغاز كيكون معروف بالفوليوم ديالو ياك. الفوليوم ديالو ما معروفش اللي اصلا هو اللي مطلوب منا في الاخر ديال التمرين. والفوليوم مولير اللي عندنا شحال 24,3 لتر مول موان. صافي هادشي اللي عندنا هادو هما لي دوني اللي كاينين ياك. وبالنسبه للاسيد كلوريدريك شنو هو الفورمول شيميك ديالو هي H بلس Cl-. وقلنا بان Cl- سي ان ايون سبيكتاتور يعني انه ما غاديش يتدخل. زيد ولا قرينا في الاول ان ديغاجمون دو ديهيدروجين اي دي زيون دو زنك. دونك في لي برودوي اشنو عندنا ما عندناش غير فقط الاتش 2 عندنا حتى لي زيون دو زنك Zn دو بلس. اذا انا حددت لي رياكتيف بالمعطيات ديالهم وحددت لي برودوي بالمعطيات ديالهم. دابا عاد ممكن انني ناتاكي التمرين. استاذ هادشي كامل درتيه باش يلاه تفهم معطيات. درت هادشي كامل علاش لانه ملي غنجي نجاوب دابا على الاسئله غادي نكون عارف شنو كندير. donc les différentes étapes de la résolution. premièrement écrire l'équation de la réaction. هنا دابا باش غنكتب l'équation de la réaction انا عندي لي رياكتيف وعندي لي برودوي. donc مباشره غنجي نكتب l'équation de la réaction. 1
دونك شنو عندي؟ قلنا عندنا زد ان لو زنك سوليد بلوس كوا بلوس اش بلوس ا كو وساد فين سي ال موان سي ال موان ايون سبيكتاتور ما كنديروش معادله التفاعل فلاش صافي سالينا مع لي رياكتيف لي برودوي شنو عندنا زد ان دو بلوس زد ان دو بلوس ا كو بلوس كوا بلوس H2 غاز لو دي هيدروجين. واش هاد المعادله موازنه؟ ما موازناش، خاصنا نوازنوها. كيفاش كنوازنوا المعادله؟ اول حاجه كنمشيو نشوفوا لي زيسبي شيميك، كنشوفوا الانواع الكيميائيه. عندك زد ان وحده، عندك زد ان وحده، واحد اذا عندنا ما نوازنوا في هاد زد ان. اللي غايقول لي هاد الجوج هادي سي لا شارج، هادي الشحنه، هادي تنخليوها اخر حاجه. ندوزو هنايا الهيدروجين، عندنا الهيدروجين عندنا وحده وهنا عندنا جوج، دونك هنا خصني نضرب في جوج، خاصني نملتيبليو باغ دو. فين غنملتيبليو باغ دو؟ هنا عندي جوج هنا عندي واحد، دونك خاصني نضرب في جوج هنا. دابا تقاد ليا لي زيسبيس شيميك، عندي زد ان واحد، عندي اش جوج، عندي زد ان واحد، عندي اش جوج، تقادو. نشوفو لا شارج ديال هذا شحال؟ زيرو. ملي ما كيكون والو هنا الفوق يعني انها زيرو. هنا عندك بلوس مضروبه في جوج هي زائد جوج بلوس دو. هنا ديجا كاينه ديك بلوس دو، دونك بلوس دو، وهنا زيرو. يعني لا شارج توتال ديال لي رياكتيف شحال؟ زيرو زائد جوج هي زائد جوج. ولا شارج توتال ديال لي برودوي زائد جوج زائد صفر هي زائد جوج. دونك عندي ليكواسيون دو لا رياكسيون موازنه. صافي انا درت الموازنه. بالنسبه لهاد لي زيكواسيون هادو ولا ليكيليبراسيون ديالهم، الموازنه ديالهم ان شاء الله غادي نديروها في الدرس ديال اوكسيدو ريدكسيون، تفاعلات ديال اكسده اختزال. صافي تفهمنا. اذا هنا ما كيهمنيش انا هنا الموازنه بكثر ما كيهمني نخدم بالطابلو دافونسمون. مزيان. La question 2 c'est de dresser le tableau d'avancement. Donc الطابلو d'avancement انا حطيته قدامي هنا لا فورم ديالو، خصكم تحفظوها مزيان وغادي نحاولوا اننا دابا نعمروه ياك. مي قبل خاصنا نكونوا حاسبين لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال. دونك هذه هي جو بونس لا كيسيون اللي قبل، الكيسيون الثانيه. يمكن سبقت الكيسيون الثالثه على الثانيه بطبيعه الحال داكشي. دونك لا كيسيون الثانيه نمشيو نجاوبوا بعدا على الكيسيون الثانيه وعاد نجاوبوا على الكيسيون الثالثه. دونك لا كيسيون الثانيه نصحح هنايا الامور. Donc la question 2, c'est de déterminer les quantités de matière initiale. Donc les quantités de matière initiale, عندنا Zn, نبداو Zn. Donc la quantité de matière initiale de Zn. Ça vaut combien? دونك نمشيو نشوفو زد ان شنو المعطيات اللي عطاونا عليه. المعطيات اللي عطاونا على زد ان هما هادو اللي قيدتهم عندي قبل. دونك ها هو لو زنك زد ان، عندنا لا ماس وعندنا لا ماس مولير. دونك غادي نخدم بالعلاقه ديال لا ماس سور لا ماس مولير، عادي جدا. دونك لا ماس سور لا ماس مولير، ام سور غران ام égale 0,11 grammes sur 65,4 grammes mol moins 1. Donc gramme par gramme غيمشي وغنحسبو هادشي بكالكولاتريس. دونك عندنا 0,11 sur 65,4 on obtient 1,68 1,68 10 à la puissance moins 3 ناخدو 1,7. دونك نديرو بإفراط 1,7 10 ناقص 3. دونك ان اي ديال زد ان ايكال 1,7 10 à la puissance moins 3 mol. Maintenant on va calculer la quantité de matière d'autres réactifs اللي هي H+. شنو هما لي دوني اللي عندنا على H+؟ لي دوني اللي عندنا على H+ هما كالتالي. عندك ها هو اسيد كلوريدريك هو H+، لان قلنا سي ال موان صافي ايون سبيكتاتور ما تيهمناش. دونك عندنا لا كونسونطراسيون عندنا الفوليوم. دونك العلاقه هي سي فوا في. ملي تيكون عندنا كونسونطراسيون فوليوم سي فوا في بور كالكولي لا كونتيتي دو لا ماتيير. دونك ان ايكال سي فوا في. غير هنا يسموه لنا سي 1 في 1، انا ندير سي 1 في 1. دونك سي 1 سي كومبيان؟ سي 5 مول par litre وعندنا الفي 20. دونك 5 مول لتر موان 1 والفوليوم 20 مليلتر. من المليلتر للتر اش كنديرو؟ خاصنا نضربو في 10 على بويسونس موان 3.
دونك فوا 10 على بويسونس موان 3 لتر. يلا شحال غتعطيني مباشرة؟ غادي ندير لها اي كالكول مونطال. بعد الليتر موان زا مع الليتر غادي يمشي 5 في 20 100 100 في 10 على بويسونس موان 3 غتعطيك 0.1. المهم كديروها بكالكولاتريس. دونك 10 على بويسونس اولا 0.1 بون. دونك ان اي ديال اش بلس. اذا جي كالكولي ماتنون لي كونتيتي دو ماتيير انيسيال. ندوزو دابا للطابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون حطيت لكم لا فورم ديالو. ماتنون عندنا ليطا انيسيال او كور دو ترانسفورماسيون ولا كتسمى ايطا انترميديير هي حاله وسطيه، وليطا فينال الحاله النهائيه x ايغال 0 x سوبيريور ا 0 ولا تقدر تكتب غير x هكا اي x ماكس. ليطا فينال كنرمزو لها ب x ماكس. عندك هنا ليكواسيون زد ان سوليد بليس جوج اش بلس. هذيك جوج راه غنديرها بالحمر باش ما تغلطش فيها الوقت اللي كتكون كدير طابلو دافونسمون ديالك. هنايا عندك لا فليش بيان سور بلاصه لا فليش راه كنخليوها خاويه. عندك زد ان 2 بلس ا كو و اش 2 غاز. دونك الكونتيتي دو ماتيير انيسيال بالنسبه لزد ان راه هي اللي حسبنا قبيله. شحال خرجت لينا؟ 1.7 10 أس ناقص 3. دونك 1.7 تقدر تكتبها بحال هكا. المهم راه كاينين دو بوسيبيليتي. ممكن انك دير ان اي الا ما كنتيش حاسبها مثلا كتكتب ان اي ديال زد ان بحال هكا. مي حنا حسبناها هي 1.7 10 على بويسونس موان 3 راه هي اون مول. بالنسبه ل اش بلس ما كنشوف في الكونتيتي دو ماتيير انيسيال ما كتسوقش لهاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. صافي داكشي اللي خرج لك في السؤال الاول كتعاود تحطو. دونك ان اي ديال اش بلس لان هاد الكاز الاولى هاد السطر الاولاني عنده علاقه بداكشي اللي جاوبتي ليه قبل. دونك شحال كتساوي لنا هادي لقينا قبيله هي 0.1. بالنسبه لي برودوي مازال ما تكون لينا والو دونك عندنا 0 0. ندوزو لو كور دو ترانسفورماسيون. هنايا فين كتولي عندك امبير اي اون غاني. دونك امبير يعني نفقد كومبيان. عندك هنايا زد ان ما حداها والو يعني راه بحال مضروبه في واحد. يعني غدير هذيك 1.7 10 على بويسونس موان 3 موان 1 اكس و 1 اكس راه هو اكس. دونك سي با لا بين دو متر 1 ما ديرش هذيك الواحد. هنا لا هنا 0.1 وهنا خصك ترد البال هاد الجوج هادي موان 2 اكس. دونك بور اش بلس اون بير 2 اكس كنفقدو جوج اكس. بالنسبه لهنا ما عندك حتى شي رقم يعني اكس يعني بحال واحد اكس وهنا ما عندك حتى شي رقم اكس. راه شوف واخا كاينه الجوج هنايا لتحت لا ما كنديروش هاد الجوج اللي لتحت كنشوفوا هاد الارقام اللي كاينين قبل هنا هادو اللي كيكونوا هنايا اللي كيكونوا هنا صافي لي كوفيسيون ستوكيومتريك. بالنسبه ليطا فينال اون رومبلاس اكس بار اكس ماكس. دونك 1.7 10 على بويسونس موان 3 موان اكس ماكس 0.1 موان 2 اكس ماكس اكس ماكس اكس ماكس. صافي تفهمنا. دونك احنا درنا لو رومبليساج دو طابلو دافونسمون. La quatrième question, c'est de déterminer la valeur de x max. يعني نحدو التقدم الأقصى et le réactif limitant bien sûr. Une fois كتسمع التقدم أقصى ولا الفالور ماكسيمال ديال لافونسمون كتمشي معاها حتى le réactif limitant. كتمشي تعرف شكون هو le réactif limitant. دونك تبع معايا. دونك باش تعرف كيفاش تحدد لو رياكتيف ليميطون يعني المتفاعل المحيد وتعرف التقدم الاقصى لافونسمون ماكسيمال اكس ماكس. الطريقه هي كتالي. كتمشي كتفترض اول شيء كتمشي تفترض باللي هاد لو رياكتيف الاول سي ان رياكتيف ليميطون تا كتفترض وكتمشي تدير واحد الحساب. كدوز عاوتاني كتمشي تفترض باللي هاد لو رياكتيف الثاني هو لو رياكتيف ليميطون وكتحسب. اذا هادشي اللي غادي نديرو. دونك supposons نفترض que Zn est un réactif limitant متفاعل محيد. دونك اش كدير réactif limitant؟ شنو المعنى ديال réactif limitant متفاعل محيد؟ c'est-à-dire que la quantité de matière ديالو في l'état final كتولي تساوي زيرو. كتولي تساوي زيرو
علاش؟ تقاعد، هذا هو ليميتون، تقاعد. الا تقاعد هو حبس، يعني انه ما بقاش عندك تفاعل، صافي هو اللي غيستوبي لك التفاعل، هو اللي غيحبس لك التفاعل. دونك لا كونتيتي دو ماتيير ديالو هي هذه اللي اثرت عليكم كامله، هذه لو كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال. اش غادي تساوي لنا؟ غتساوي لنا زيرو. دونك غتكون عندك 1,7 fois 10 à la puissance moins 3 moins x max égale à 0. وها انت عندك ايكواسيون دو بروميي دوغري، يعني عندك معادله من الدرجه الاولى غتمشي دير الحل، والمجهول هو x max. x max هو لانكوني. دونك جو في ترانسفيري هاد x max هادي للطرف الاخر مسبوقه باشاره ناقص. اذا اش غادي تعطيك؟ x max égale 1,7 fois 10 à la puissance moins 3 مول. اذا هذه هي الحاله الاولى، اكس ماكس 1.7 10 ناقص 3 مول. هذه في حاله لا سيبوزينا كو زد ان هو لو رياكتيف ليميتون. دو ميم غنمشي نديرها مع المتفاعل الثاني. maintenant on suppose que supposons que H+ est un réactif limitant، يعني هو المتفاعل محد. يعني حتى هو لا كونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا زيرو. فين هي الكونتيتي دو ماتيير ديالو في ليطا فينال؟ هي هادي 0,1 موان 2 زي اكس ماكس هاد المره ايكال ا زيرو. 0,1 موان 2 اكس ماكس ايكال ا زيرو. يلا نحاولوا نلقاو اكس ماكس من هنا. اش ندوزو ديك جوج اكس ماكس للطرف الاخر حيت كاينه في هذيك ناقص. دونك 0,1 ايكال 2 زي اكس ماكس. انت باغي اي اكس ماكس، ما باغي جوج اكس ماكس، يعني هاد الجوج هادي راها ضرب. الا دوزتي هنا غتولي قسمه، دونك غتولي عندك 0,1 sur 2 ايكال اكس ماكس. سيتادير كو 0,1 sur 2 غتعطيك اكس ماكس ايكال 5. المهم ممكن انك ديرها بكالكولاتريس، غتعطيك 5 fois 10 à la puissance moins 2 مول. دونك ها هي اكس ماكس الثانيه. اكس ماكس الاولى خرجت لك 1.7 10 موان 3، اكس ماكس الثانيه 5 10 موان 2. دونك فينا هي اللي صحيحه؟ اللي صحيحه فيهم هي اللي كتكون صغيره، اصغر وحده. دونك جو في كومباري، عندك 1,7 fois 10 à la puissance moins 3 et 5 fois 10 à la puissance moins 2. دونك بيان سور الاولى صغر من الثانيه. دونك اكس ماكس غيكون هو هاد لا فالور، كناخذوا لا فالور الصغيره. دونك x max égale 1,7 fois 10 à la puissance moins 3 مول. مزيان، هذه دابا هي لا فالور صحيحه ديال x max. كناخذوا اصغر وحده. هاد 1.7 كوريسبون ا كوا؟ كوريسبون ا h+. لا، h+ خرجنا فيه 5، اذا ماشي هي هذه وماشي h+ هو لو رياكتيف ليميتون. دونك عندنا حاله وحده هي زد ان هو لو رياكتيف limitant. Donc le réactif limitant est Zn. Donc et Zn, le zinc est le réactif limitant. متفاعل المحد. تفهمنا؟ اذا هذه الطريقه باش كتعرف لو رياكتيف ليميتون. لا ديرنيير كيسيون اللي كتكون مهمه بزاف وضروري ما كتعطى فروض، اللي هي faire le bilan de la matière. لو بيلون دو لا ماتيير، يعني لو بيلون النتيجه ولا داكشي اللي حصلنا عليه في الاخير، يعني في ليطا فينال. اي كالكولي لو فوليوم دو دي هيدروجين اوبتوني. نخليو هذيك لا كيسيون الجزء الثاني ديال لا كيسيون بلاتي. دونك لو بيلون دو لا ماتيير. لو بيلون دو لا ماتيير اشنو هو؟ لو بيلون دو لا ماتيير سي لي كونتيتي دو لا ماتيير ا ليطا فينال. كنكتبوا دائما العنوان ديال السؤال باش يكونوا عندنا الامور مرتبين، وبطبيعه الحال رقم السؤال تا هو ما ننساش. بيلون دو لا ماتيير عربيه حصيله، ماشي حصيله، حصيله الماده. دونك سو سون لي كونتيتي دو لا ماتيير في ليطا فينال. ملي كنمشي نجيبهم من الطابلو دافونسمون. نمشيو للطابلو دافونسمون هو هذا. دونك هما هادو ماشي هذا ديال الدرس ديال التمرين اللي خدمناه هو هذا لي كونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال. دونك انا كنركز فين؟ كنركز على هذا السطر الاخراني، هذا اللي كنعطرو لكم هنا.
هذا هو اللي كنركز عليه مزيان. دونك فين هما لي كونتيتي دو ماتيير دو ليطا فينال، يعني ديال زد ان، ديال اش بلس، ديال زد ان دو بلس، وديال اش دو، ومع واحد اللي في الاول خليناه تنتكلم عليه من بعد، اللي غادي تكونوا غفلتوا عليه. اللي معلم راه غادي غيعرفني علاش داوي. مزيان. دونك نمشيو دابا الكونتيتي دو ماتيير في ليطا فينال. دونك عندنا اول واحد اللي هو ان فينال دو كوا، دو زد ان. هنا مباشره ممكن نكتب زيرو. غتسولني استاذ علاش؟ حيت زد ان سي ان رياكتيف ليميتون، اوتوماتيكمون في ليطا فينال راه لا كونتيتي دو ماتيير ديالو كتساوي زيرو. بغيتي نبرهن عليها نبرهن عليها. ان فينال زد ان ا بارتير دو طابلو دافونسمون سي كوا؟ سي 1,7 fois 10 à la puissance moins 3 moins x max. و x max شحال خارج لينا؟ هو نقيدو هنا بالحمر لان غنبقى نحتاجو بزاف. x max خرج لينا 1,7 10 à la puissance moins 3 مول. دونك الا درتي 1,7 10 puissance moins 3 moins 1,7 10 à la puissance moins 3 غتعطيك زيرو. صافي، هذا سالينا بحال. ندوزو الكونتيتي دو ماتيير فينال ديال من ديال الرياكتيف الثاني اللي ما غتكونش زيرو، حيت ماشي رياكتيف ليميتون. اذا بقات منه شي حاجه، شاطت منه شي حاجه لانه ماشي متفاعل محيط، ديال اش بلس اللي شحال هي؟ قلنا 0,1. الا رجعتو للطابلو دافونسمون ها هي هذه 0,1 موان 2 زيكس ماكس. 0,1 موان 2 زيكس ماكس موان 2 زيكس ماكس شحال غادي تعطينا هذه؟ 0,1 موان 2 فوا 1,7 فوا 10 على بويسونس موان 3. غنمشيو نحسبوها بكالكولاتريس. 0,1 موان 2 فوا moins 2 fois 1,7 fois 10 à la puissance moins 3. دونك شحال؟ 9.66. 10 ناقص 2. اذا هذه اللي بقات، اذا ماشي زيرو لانه ماشي رياكتيف ليميت. 9.66 10 à la puissance moins 2 مول. ندوزو للثالث. شكون هو الثالث في الطابلو دافونسمون؟ هو زد ان دو بلس. زد ان دو بلس و اش دو بجوجهم الكونتيتي دو ماتيير ديالهم في ليطا فينال شحال كتساوي لنا؟ اكس ماكس. بحال خرجوا لنا في هذه الحاله بحال. دونك ان فينال ديال زد ان دو بلس بحال ان فينال ديال اش دو بجوجهم شحال كيساويو لينا اكس ماكس اللي بدورها شحال كتساوي 1.7 10 على بويسونس موان 3. حنا جاوبنا على الكونتيتي دو ماتيير ديالهم كامل، هادو اللي باينين لينا في الطابلو دافونس. ولكن الا رجعت لو سيستيم شيميك اللي كنت شرحت لكم في الاول، فلو سيستيم شيميك ديال هاد التمرين هذا فيه واحد ليون اللي هو سبيكتاتور. هذا سي ال موان. سي ال موان الكونتيتي دو ماتيير عنده كونتيتي دو ماتيير، غير هو ما تفاعلش. عنده كونتيتي دو ماتيير ماشي ما عندوش، ولكنه ما تفاعلش. دونك ان فينال ديال سي ال موان هي ان انيسيال ديال سي ال موان، لان كميه الماده النهائيه ديال سي ال موان هي كميه الماده البدئيه باسكيل ني با رياجي. نا با رياجي، ما تفاعلش لينا كاع. دونك هي سي فوا في اللي هي خرجناها قبيله اللي هي 1.7 10 على بويسونس، او عفوا خرجت لينا 0,1 فخرجناها قبيله بلا ما نعاودو الحساب. صافي تفهمنا سي 1 فوا في. دونك هذا ردوا لي البال لي زيون سبيكتاتور معناتهم انهم ما كيتفاعلوش، ولكن ماشي معناتها انه ما كاينش كاع، راه كاين، راه كيبقى في لا سوليسيون، كيبقى في المحلول، هو ما كيتفاعلش. Maintenant, la dernière question, c'est de calculer le volume dégagé. Volume de d'hydrogène H2 dégagé. إذن volume VH2. VH2 حنا اش كنعرفوا على الفوليوم ديال الغاز؟ ممكن نجبدو بجوج علاقات، يا اما بالفوليوم كاينه علاقه ديال لا كونتيتي دو ماتيير كميه الماده الفوليوم سور فوليوم مولير حجم الحجم مولي، وكاينه ليكواسيون ديتا دي غاز بارفي بي في ايكال ان ار تي. وحده فيهم غادي تخدم بها في الحاله ديال لي غاز. هنا الحاله ديال لي غاز ديالنا حنايا فعطينا الفوليوم والفوليوم مولير من خلال المعطيات ديال التمرين. اذا غنخدموا بالعلاقه الاولى. on sait que
ان، ولكن فين في ليطا فينال ياك، اذا غنديرو ان فينال ديال اش 2 ايغال في ديال اش 2 سور لو فوليوم مولير. بغيتي نتايا دابا خاصك في اش 2 كاينه في البسط، يعني ان هاد في ام خاصك تخلص منه غدوزو لهاد الطرف، هذا كاين في مقام، اذا غيولي في البسط غيولي الضرب. دونك في اش 2 ايغال ان فينال ديال اش 2 فوا الفوليوم مولير. ان فينال ديال اش 2 راه لقيناها قبيله، شحال كتخرج لنا ان فينال ديال اش 2؟ ها هي اكس ماكس هي 1.7 10 أس ناقص 3، هنا مباشره 1.7 في 10 أس ناقص 3. والفوليوم مولير اللي ما عقلتش على لا فالور ديالو شحال عطاوها لينا في ليكزارسيس، الفوليوم مولير سي 24.3 لتر مول موان 24.3. صافي هادي راه بالمول، هادي بالمول لتر موان زان، دونك راه ما عندكش شي اختلاف. دونك صافي نحسبوها 1.7 1.7 fois 10 à la puissance moins 3 fois 24,3. دونك غادي تعطيني شحال؟ 4,13 10 à la puissance moins 2 لتر. 4,13 10 à la puissance moins 3 لتر. اذا هذا هو الفوليوم، هذا هو الحجم ديال ثنائي الهيدروجين المنبعث. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وعرفتوا كيفاش تخدموا بالطابلو دافونسمون، وكيفاش تجبدوا لو رياكتيف ليميتون وتجبدوا لافونسمون ماكسيمال، وتعرفوا ديروا لو بيلون دو لا ماتيير وتجاوبوا على الاسئله اللي كتكون ورا لو بيلون دو لا ماتيير. اذا لا استفدتي من الفيديو بارطاجي مع الاصدقاء ديالك، وكنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.